لو جيت سألت أي حد دلوقتي وتقول له إيه أفضل مسلسل أنت شفته في حياتك، بدون تفكير هيقول لك لن أعيش في جلباب أبي. ولو جيت سألت أي ناقد هيقول لك أفضل مسلسل في تاريخ الدراما المصرية كله هو لن أعيش في جلباب أبي. طب إيه السبب؟ مع إنك لو بصيت من منظور مختلف هتلاقي إن كل حاجة في المسلسل بسيطة، من أول القصة لحد الشخصيات والأحداث. كل حاجة بسيطة، يعني مفيش مؤثرات بصرية، مفيش أي حاجة. كل حاجة في المسلسل بسيطة. إيه الأسباب بقى؟ كل ده هنعرفه في الحلقة دي. أنا ياسين محمد من راديو 70 ودي 9 حلقة. مبدئيا كده أنا في الحلقة دي هذكر لك 5 أسباب بيخلونا نحب المسلسل ده ويخليه أفضل عمل درامي مصري، وأفضل عمل درامي كمان على مستوى الشرق الأوسط كله. نبدأ بسم الله. السيناريو. طبعا أي عمل درامي حلو أو عمل سينمائي حلو لازم يبقى السيناريو بتاعه حلو. والحقيقة السيناريو بتاع المسلسل ده حلو جدا. طبعا المسلسل ده متاخد عن قصة لإحسان عبد القدوس، كاتب كبير. بس لو بصيت على القصة هتلاقيها قصة عادية، قصة كفاح شخص من تحت الصفر لحد ما بقى مالتي مليونير. بس مصطفى محرم السيناريست ركز على التفاصيل، حولها من قصة عادية لعمل أيقوني. عبد الرحمن أبو زهرة، حاج إبراهيم سردينة، الشخصية دي من أكتر الشخصيات الأيقونية في تاريخ الدراما المصرية. عبد الرحمن أبو زهرة كان ماسك الشخصية ومتقمصها كويس جدا، فعلا تصدق اللي هو معلم، بشيشته بقعدته بكلماته الأيقونية ونصايحه لعبد الغفور الأيقونية برضه. تخيل كده معايا لو كان عبد الرحمن أبو زهرة مش هو اللي عمل الدور، تخيل معايا كده، أكيد كان المسلسل هيفقد كتير قوي من جودته. مادام حسيت بالندم وعرفت غلطتك تبقى اتعلمت. بعد ايه يا حاج؟ بعد خراب مالطا؟ ما تقولش كده يالا، انت لسه شاب بصحتك وعافيتك. اوعى تبص وراك، مهما حصل بص لقدامك على طول. وكل ما تقابلك حاجة لازم تحسب حسبتها تمام قبل ما تخطي خطوة واحدة. وعجم يا حاج إبراهيم. البساطة من الأسباب اللي خلتنا نحب المسلسل والمسلسل ينجح أوي كده، هي البساطة. البساطة في كل حاجة في المسلسل، حتى في أسرة عبد الغفور هتلاقيها أسرة بسيطة جدا، تشبهنا بشكل كبير جدا، تشبه الأسرة المصرية العادية بشكل كبير، رغم إنهم أغنياء. تحس إن عبلة كامل هي بالظبط أمك، تشبه كل الأمهات اللي في مصر، بخوف على عيالها بعاداتها وتقاليدها وكل حاجة. في مثل كده بيقول ورا كل رجل عظيم امرأة أعظم، المثل ده ينطبق على فاطمة كشري وعبد الغفور البرعي. وزي ما في قصة حب بين روميو وجولييت، في قصة حب بين فاطمة كشري وعبد الغفور البرعي. نور الشريف وعبلة كامل كانوا قايمين الاتنين بأدوارهم كويس جدا، والاتنين كان ما بينهم كيميا رهيبة، من أحسن الثنائيات في الدراما المصرية، ده أكيد. ولو كانت استمرت الثنائية دي من أكتر من عمل، أعتقد إنها كانت هتحقق نجاح كبير برضه. الحنين للماضي. من أهم أسباب حبنا للمسلسل ده هو الحنين للماضي، حنين الذكريات مع أيام المسلسل ده. جيل التسعينات وجيل التمانينات وأواخر السبعينات كلهم ليهم ذكرى مع المسلسل ده. بس كده، دول أهم 5 أسباب خلت لن أعيش في جلباب أبي أيقونة درامية كبيرة جدا لن تنسى. وبكده يا معلم تبقى حلقتنا خلصت، إن شاء الله أشوفك في حلقة جديدة. لو الحلقة عجبتك دوس لايك وسبسكرايب. كان معكم ياسين محمد من راديو 70.